في هذه الحصة سنخصصها لمهارة توسيع فكرة، وهي المهارة الثانية في برنامج السنة الأولى بكالوريا. وهذه المهارة يعني ترتبط بمكتسبات التلميذ، لأن الموضوع ديال التوسيع إذا لم يكن التلميذ على يعني علم به وعلى دراية وعلى اطلاع، فإنه بطبيعة الحال لن يستطيع أن يتوسع، لأن التوسع يقتضي الأفكار التي تكون كمخزون اللي عند التلميذ من خلال اطلاعه خارجي. ولذلك كنا دائما نوصي التلاميذ بالاطلاع وبالمعرفة وبالقراءة حتى يعني يكونوا زادا معرفيا أو يثقفوا أنفسهم، فيسهل عليهم في هذا المجال يعني أن توسيع الفكرة، لأن فاقد الشيء لا يعطيه. مثلا إذا كان عندنا شي فكرة والتلميذ ما عندوش دراية عليها، ما غاديش ما يمكنش يتوسع. يعني بماذا سيتوسع؟ بالأفكار. أين هي الأفكار؟ إذا من هنا هذا هو يعني الأساس في التلميذ الذي يطلع يقرأ يبحث. إذا هنا ما يلقاش مشكل. على العموم، إذا ماذا نقصد أولا بتوسيع فكرة؟ إذا المقصود بتوسيع فكرة هو الانتقال من نص قصير. هذا النص القصير يمكن أن يكون فكرة مثلا من نص أو رأي أو موقف. إذا أنطلق من هذا النص القصير إلى كتابة نص طويل تفصيلي، يعني بالتفاصيل والجزئيات، وذلك من خلال القيام بمجموعة من العمليات المترابطة والتي تتيح إمكانية توليد أفكار جديدة. لأن ما هو المهم في هذه المهارة هو ما هي الطرق التي سنشتغل عليها، التي تعطينا أفكار جديدة نوسع بها هذا الموضوع. إذا لأننا ننطلق من نص قصير خاصنا نمططه، نوسعه. كيف نوسعه؟ طبعا بإضافة الأفكار والمعارف وتوليدها. إذا كل طريقة توليد الأفكار نستخدمها. الآن خطوات توسيع فكرة. ما هي الخطوات اللي سنعتمد في هذه المهارة؟ أولا عندنا واحد الفكرة، اش غنديروا لها؟ أولا نفكك هذه الفكرة، تفكيك نص الموضوع إلى أفكار جزئية. يمكن يعطينا مثلا فكرتين، يمكن يعطينا ثلاثة. مثلا عندنا مثلا تعريف، مثلا تعريف التكنولوجيا كفكرة. الفكرة الثانية مثلا ذكر أو إيجابيات التكنولوجيا. الفكرة الثانية سلبيات التكنولوجيا. إذا كيولي نص الموضوع كينقسم إلى ثلاث أفكار. إذا أولا نأخذ نص الموضوع نفككه، يعطينا أفكار جزئية. بعد ذلك التوسع في كل فكرة على حدة. بعد ذلك نأخذ الأفكار اللي خرجنا 2 أو 3، ونأخذ كل فكرة على حدة ونتوسعوا فيها. ما هي العمليات التي سنعتمد في التوسع؟ أولا سنتوسع في هذه الأفكار عن طريق الشرح، نشرحها لغويا، نحللها، نناقشها، ثم نأتي بالأمثلة والشواهد لتدعيم يعني أفكارنا في هذا المجال. إذن فعندما نشرح فإننا نتوسع. مثلا عندنا مثلا ما هي التكنولوجيا، نشرحها. ما هو الإبداع؟ إذن نشرح الإبداع وهذه المفاهيم وهذه القضايا، فإننا ننطلق من كلمة لتعطينا سطر، ثم نشرح هنا شرح لغوي، ثم ننطلق إلى تحليل هذه الأفكار بإضافة أفكار أخرى جديدة، ثم نناقش. كيف نناقش هذه الأفكار؟ بأن نتخذ موقف إما بقبولها أو برفضها، ثم ندعم هذا الموقف بالأمثلة والشواهد. الأمثلة تؤخذ من الواقع، نأخذها من الواقع. قد تكون مثلا واقع الاقتصادي، الواقع الاجتماعي، أحداث. الشواهد وهي عبارة عن أقوال نأتي بها من مصادر أخرى لنستشهد بها على الموضوع. قد تكون مثلا أقوال من القرآن إذا كان عندنا موضوع ديني، أو من السنة أقوال النبي عليه الصلاة والسلام، أو نأخذ مثلا أقوال من الفلاسفة إن كان موضوع له علاقة بالفلسفة، أو أقوال مثلا من العلماء أو من الكتاب أو من الشعراء. إذن دائما الشواهد يجب أن تكون مناسبة للموضوع. إذن عندما نعتمد هذه الطرق، الشرح والتحليل والمناقشة والأمثلة والشواهد، إذن فكلها ستمكننا من توليد أفكار جديدة نغني بها الموضوع ونوسعه.
بالنسبة للخطوة الثالثة هي إذن عندما نريد أن نتوسع نستعمل أساليب كثيرة. نستعمل مثلا التعريف، الوصف، المقارنة، الشرح، التفسير، الاستدلال، التمثيل، التوكيد، الشرط، وأساليب أخرى. إذن كل هذه الأساليب نوظفها أثناء الكتابة، لأن عن طريقها سنغني ونوسع هذه الفكرة. الآن بعد أن تمكنا من التعرف عن هذه الطرق التي تولد لنا الأفكار وتساعدنا في توسيع الفكرة، لابد أن نقف عن تصميم الكتابة، لأن عندما نتوسع في الموضوع فلا يجب أن نكتب الموضوع عبارة عن فقرة، بل أي موضوع يخضع لبناء لتصميم معين. وهذا التصميم في الامتحان كيجي على جوج نقاط. التلميذ يحترم تصميم الموضوع إذا كياخذ النقاط غير في التصميم. شنو هو التصميم أو البناء؟ هو أن يحترم التلميذ المقدمة والعرض والخاتمة. لا بد أن يلتزم التلميذ بهذا البناء. إذن أي تصميم كما قلنا يخضع لهذه التراتبية، وهي المقدمة والعرض والخاتمة. ماذا تتضمن المقدمة؟ في المقدمة سنتحدث عن الموضوع بصورة عامة. موضوع مثلا موضوع كيتكلم على الانترنت، اذا الانترنت عنده علاقه بالتكنولوجيا لا باس ان نبدا بتعريف التكنولوجيا بشكل عام، ثم نتكلم في العرض عن الانترنت كشكل خاص، كاننا نتبع في الانشاء دائما منهج استنباطي من العام الى الخاص. اذا لابد ان نعرف في البدايه بالموضوع او بالقضيه او بالظاهره، ثم نضع اشكاليه تنطلق من موضوع النص. غنجيبوش ملي غنجيبو الاشكاليه غنجيبوها من النص اللي عطاونا. مثلا عطاونا الانترنت، اذا لابد ان مثلا الانترنت عنده كما يقول مثلا نص الموضوع يقول بانه عنده انعكاس ايجابي وسلبي على المجتمع. اذا ماذا سنفعل في الاشكاليه؟ سنفعل مثلا فما هو الانترنت وما هي ايجابياته، او اين تظهر ايجابياته واين تظهر سلبياته، او نبداو بالسلبيات او اللي بغينا، اما السلبيات هما الاولى او الاولى هم الايجابيات او الايجابيات السلبيه. المهم اللي باش ما بديتي غادي تحترم ذلك في اثناء العرض. بعد ذلك ننتقل الى العرض ماذا يتضمن العمليات التي قلنا قبل قليل، هو ان نتوسع في هذه الافكار عن طريق ماذا؟ عن طريق هذه العمليات اللي قلنا، عن طريق الشرح، عن طريق التحليل، عن طريق المناقشه، عن طريق الاستدلال، عن طريق الامثله والشواهد. اذا كيف؟ مثلا ناخذ الفكره الاولى وهي مثلا تعريف الانترنت. اذا هنا ما نستعملوش جميع الاساليب، غنستعملوا الان اسلوب التعريف. سنعرف ما هي الانترنت، هي الشبكه العنكبوتيه التي تمكن الانسان من التوصل الى كل المعارف. اذا غنعرفوا الانترنت. ملي غنتكلموا مثلا على السلبيات، هنا غنحلوا ونناقشوا ونجيبوا الامثله والشواهد من الواقع. كذلك ملي غنتكلموا على السلبيات، اذا لابد ان هنا غنستعملوا هذه الطرق اللي قلنا: الشرح، التحليل، المناقشه، الامثله والشواهد، حتى نتوسع ويسعفنا في ذلك يعني الواقع الاجتماعي وما يعني فعل فيه الانترنت من آثار سلبية أو إيجابية. إذا هنا نلقاو راسنا توسعنا وكتبنا واحد الموضوع. بعد ذلك نمشيو إلى الخاتمة. الخاتمة شنو هي؟ الخاتمة تكون واحد الاستنتاج عام. داكشي اللي درنا في العرض هنا سنستنتج ما قمنا في العرض بالتفصيل سنذكره بشكل عام. إذا مثلا وخلاصة القول فإن الانترنت له ماذا؟ له انعكاسات إيجابية وانعكاسات سلبية. ما غاديش نفصلوا لأن فصلنا في العرض. ثم نأخذ رأي الشخصي، هل نحن معه أم نحن ضده؟ أم نحن معه ولكن ضده ولكن. إذا لابد هنا أن نعبر عن رأي الشخصي في الخاتمة. والخاتمة كما تعلمون كما قلنا هي نوعان، قد تكون منغلقة كما رأينا الآن أو منفتحة. مثلا في الأخير تضع لنا تساؤل إشكالي مرتبط بطبيعة الحال بالموضوع يكون بدليل نص آخر. في الأخير ملحوظة: لا يطلب من التلميذ أن يوظف جميع تلك الأساليب التي قلنا بعد قليل، وهي مثلا أساليب الشرح والتحليل والمناقشة والأمثلة والشواهد والتعريف والمقارنة والوصف. هذه الطرق، هذه الأساليب كلها لا يطلب، ليس مطلوب من التلميذ أن يوظفها كلها، وإنما يستعمل ما يراه مناسبا للموضوع. أي من ذاك التلميذ كيتوسع الفكرة، هو كيشوف شنو هو الطريقة اللي غتكون مناسبة لتلك الموضوع ديالو. مثلا يمكن يستعمل مثلا المقارنة أو الوصف. يمكن المقارنة ما يديرهاش، يدير غير الوصف والشرح والاستدلال والتمثيل. إذن
فليس قلنا من مطلوب من التلميذ أن يستعمل جميع الأساليب، وإنما يختار الأساليب التي تسعفه في توسيع الموضوع. إذن هذه مجمل الخطوات التي نتبعها أو التي نتبعها لتوسيع فكرة في الامتحان. إذن أنا أخذت واحد الموضوع ودرته كموضوع يعني تطبيقي يمكن للتلميذ أن يستأنس به. رأيت فيه الخطوات التي قلنا. إذا الموضوع كالآتي: أصبح من المسلم به أن الإنسان هو محور التنمية الشاملة، ولكي تتحقق هذه الأخيرة يلزمها تفجير وتحرير وحشد كل طاقاته العقلية والوجدانية وفق استراتيجية علمية معقلنة. اكتب موضوعا توسع فيه هذه الفكرة مستثمرا تعلماتك في مهارة توسيع فكرة. المقدمة: تعتبر التنمية، لأن الموضوع ذا كيتكلم على التنمية، إذا لابد أن نعرف التنمية بشكل عام. تعتبر التنمية من أهم القضايا المعاصرة التي شغلت العالم بأسره، فهي رهان تقدم المجتمعات وتطور الإنسان في مختلف مجالات الحياة، وتحقيقها رهين بجملة من الشروط. إذن فما هي التنمية؟ وما هي أنواعها؟ وما هي مجالاتها؟ وما موقع الإنسان فيها؟ الآن غنمشي إلى العرض. إن التنمية هي عملية تطوير وتحسين مستوى بلد ما في مختلف المجالات الاقتصادية والاجتماعية، تستهدف تطوير الإنسان في جميع مناحي الحياة. وقد عرف مفهوم التنمية تطورا، فقد انتقل من مفهوم التنمية الاقتصادية إلى التنمية البشرية الذي يركز على إنجازات البلد في 3 ميادين، وهي التعليم والصحة ومستوى المعيشة. ثم ظهر مفهوم التنمية البشرية الشاملة الذي تجاوز الجوانب الاقتصادية والاجتماعية ليشمل كل ما هو سياسي وثقافي. ويتكامل هذا المفهوم مع التنمية المستدامة التي تهتم بتلبية حاجيات الإنسان في الحاضر دون عرقلة قدرات الأجيال المقبلة على تلبية حاجاتها. إن تحقيق التنمية يتطلب بنيات عقلية مناسبة، وهذا رهين بتطوير التعليم، فالتعليم هو المدخل الأساس لعملية التنمية، وذلك بتكوين المواطن المندمج في محيطه والمنفتح على قيم التعايش والاختلاف والديمقراطية. ولا يتأتى ذلك إلا بتطوير البرامج والمناهج التعليمية ومسايرتها لمنطق العصر والتغيرات المتسارعة في مجال العلم والتكنولوجيا، وبذلك نضمن وجود مواطن قادر على تحقيق التنمية والمساهمة في نجاحها. فالإنسان هو محور التنمية ووسيلتها وغايتها، فمنه تنطلق وإليه تعود ثمارها. الخاتمة: وخلاصة القول، فإن التنمية مشروع مجتمعي استراتيجي يشكل فيه الإنسان الوسيلة والغاية، وهذا ما يتطلب الاستثمار في العنصر البشري تعليما وتكوينا وتربية وتنمية لقدراته ومؤهلاته، حتى تتوفر كل الشروط لنجاح أي نهضة أو مشروع تنموي.